يجب على الإنسان إنه يحافظ على المشاعر، سواء اللي بيصدرها إلى الغير أو اللي بيستقبلها من الغير، لأن المشاعر بتسكن جوه الخلايا، بتتخزن جوه خلايا الجسد. فأمر ضروري جدا إن هو يحافظ على المشاعر اللي داخلاله، أو يحافظ على المشاعر اللي بيصدرها للناس عشان ما يكونش سبب في أذية حد. عشان الإنسان يسهل عليه إنه يصدر مشاعر طيبة ويستقبل مشاعر طيبة، من الأقدر إنه يغلف كل أفكاره وأفعاله وكلامه بالرحمة، وبالتالي هتكون الرحمة شملت كل جوانب حياته. لكن إزاي أساسا يعمل كده؟ منين هيجيب الرحمة دي كلها؟ لما الإنسان يعرف إن متسخر له من السماء للأرض رحمة موجهة له من قبل الخالق بكل حب، وبس هو اللي عليه إنه يستمدها من مصدرها اللانهائي اللامحدود، وإنها فضيلة أساسية للإنسانية، وإنها نجاة من الهلاك، فلابد ساعتها إنه يتعلم يراقب ويراقب أفكاره ويراقب كلامه وتصرفاته اتجاه نفسه واتجاه الغير. هل هي مشمولة بالرحمة؟ بل اتجاه كل الأدوات اللي بيستخدمها في حياته مسخرة له. هل هي مشمولة بالرحمة؟ بل أيضا الأرض، الطبيعة، هل بيحافظ عليها؟ هل بيتعامل مع الأرض والبحر والهواء والطبيعة المسخرة له برحمة عشان كمان يستقبل منها رحمة؟ فالإنسان لا يجب أن يقتصر على المعرفة، ولكن يجب أن يتدرب ويراقب نفسه ليعمل على ترسيخ الرحمة لتشمل كل جانب من جوانب ذاته، ليستطيع استقبال ما يرسل. وهنيئا له، لأنه مثل ما يرسل سيستقبل.